من أجمل الوصفات اللي ممكن نحضرها للفطار الصبح وهو خبز التوست. هنتعلم ازاي نحضره كوصفة لانش بوكس لذيذة جدا وصحية للأطفال. هنتعلم ازاي نحضره يكون ناجح عندنا من أول مرة، وازاي نحصل على خبز توست هش جدا ولذيذ، وكمان سهل جدا وصحي. وهنتعلم ازاي نحضره أشكال لذيذة جدا للأطفال. عندي أول مكون وهو الخميرة الغذائية، وعندي 2 كوب من دقيق السمسم، وكوب واحد من الدقيق الأبيض الخاص باستخدام المخبوزات والبيتزا، وكمان عندي 1 كوب من الدقيق الأبيض والدقيق البني. عملت مزيج ما بين الدقيق الأبيض والدقيق البني ودقيق القمح الكامل علشان يديني كل العناصر الغذائية المتكاملة للخبز. وعندي كوب من الحليب الدافي، وكمان معلقتين كبار من العسل والزبدة اللينة، وعندي 220 ملي من المية الدافية. هنتقل في تحضير المكونات السائلة مع بعض. ضفت الحليب مع المية وكمان الخميرة، ضفت ليهم معلقتين كبار من العسل الأبيض، ده هيكون عندي بديل السكر لأن طبعا الخميرة بتتفاعل مع المواد السكرية والدهنية مع بعض. ضفت 1 جرام من الملح، وبعد كده هبتدي اقلب كل المزيج المكونات السائلة مع الخميرة عشان احصل على خميرة ناجحة جدا. الخطوة دي مهمة علشان اختبر الخميرة علشان يكون عندي الخبز ناجح. عندي 2 كوب من دقيق السمسم، وكمان ضفت ليهم 1 كوب من الدقيق الابيض. الدقيق الابيض هحتاجه علشان يكون عندي مادة الجلوتين في الخبز، وعلشان اخرج نتيجة زي اللي بيتباع جاهز بالظبط. ضفت ليه 1 كوب من دقيق القمح الكامل علشان احصل على القيمة الغذائية وتعادل المكونات مع بعض، هحصل على خبز هش ولذيذ جدا. كده ضفت كل المكونات الجافة. ابتدي اضيف ليهم الخميرة بعد ما نشطتها كويس جدا مع العسل وكمان الحليب. هقلب كل مزيج الخميرة كويس جدا مع بعضه عشان ما يكونش فيه تكتلات صغيرة للخميرة، وبعد كده هبتدي اضيفها للمكونات الجافة مع بعض. زي ما احنا ملاحظين في فقاعات ورغوة كبيرة جدا للخميرة، ده دليل على ان هي نشطة وناجحة جدا معايا. هبتدي اقلب كل المكونات السائلة مع الجافة مع بعض باستخدام المضرب السلك اولا، وبعد كده هبتدي انتقل للعجن بايدي عشان احصل على عجين متجانس وهش جدا. مهم جدا في اي عجن، اي معجنات عموما تكون معجونة كويس جدا، واكون متأكدة ان كل المكونات الجافة اندمجت كويس جدا مع المكونات السائلة. هبتدي دلوقتي اضيف 60 جرام من الزبدة اللينة بدرجة حرارة الغرفة. مهم جدا اضافة الزبدة لخبز التوست عشان احصل على قوام وطعم ناجح جدا لخبز التوست. النتيجة بتاعة اضافة الزبدة هتكون ناجحة جدا وبتدي طعم حلو جدا لخبز التوست، وكمان بتديله طعم غني اكتر. هبتدي اضيف الزبدة وهبتدي اقطعها لمكعبات صغيرة، وهبتدي ادمجها لكل مكونات واجزاء العجينة كويس جدا. عجنت لمدة 5 دقايق تانية علشان احصل على عجينة متماسكة. زي ما احنا ملاحظين متماسكة جدا العجينة، وكمان عندي طبق نضيف، ده دليل ان هي كده اخدت العجن وكمان اندمجت كل المكونات مع بعض. عملتهم دايرة، وبعد كده هبتدي اسيبهم في طبق العجن. هسيبهم باستخدام استريتش رول. هقفل كل الطبق كويس جدا وهسيبهم يخمروا لمدة 30 دقيقة في الصيف. عندي درجة الحرارة هتكون مرتفعة، كده هتساعدني على تخمر العجين بسرعة. ده شكلها بعد مرور 30 دقيقة من التخمر. ابتدت ترتفع معايا بالتدريج زي ما احنا ملاحظين، وهتملأ الطبق بالعجين. كده اخدت عندي بعد مرور نص ساعة بالظبط التخمر المظبوط بتاعها. نزعت الاسترتش رول بالراحة خالص، وبعد كده هبتدي ادمج العجين مع بعضه علشان ابتدي للمرحلة التانية للتخمير، وهي تشكيلها جوه قالب التوست وتخميرها مرة تانية. هبتدي بالراحة خالص اخرج الهواء اللي فيها، وبعد كده هبتدي ادمجها كويس جدا علشان ابتدي افردها في قوالب الخبز او قوالب التوست.
هبتدي على سطح العمل اضيف رشة بسيطة جدا من الدقيق، وبعد كده هبتدي اقسم العجين لكويرات. مهم جدا ان الكور تكون قريبة من بعض بقدر الامكان، وبعد كده ابتدي اشكلهم في قوالب التوست. الكمية دي هتعمل عندي قالب توست كبير، وفي نفس الوقت هتعمل معايا برضو واحد من العيش الباجيت. هوريكم شكله بعد التسوية هيبقى حلو جدا وناجح. عملت تقريبا الكمية 6 كويرات كده، انتهيت من كمية العجين. هبتدي دلوقتي برضو اضيف عليهم استرتش رول عشان ما يكونش طبقة ناشفة من فوق. باستخدام العجين ابتديت اعمل افرد قطع طولية، وبعد كده الفها رول زي ما احنا ملاحظين، وكل الجوانب ابتدي اقفلها مع بعض، وبعد كده هبتدي اقفل الاطراف. قفلت الاطراف كويس جدا مع بعض علشان ما تتفكش مني اثناء التسوية، وهحصل على رول حلو جدا. هبتدي باستخدام قالب التوست الكبير، مقاس كل المقاسات بالتفصيل هكتبها ليكم في الديسكريبشن بوكس، ممكن ترجعوا لها في اي وقت. دهنت قالب التوست كويس جدا بالزبدة عشان احصل على خبز ناجح مش ملتصق بعد التسوية. هكمل كل فرد العجين وتكملة قالب التوست بالعجين علشان احصل على توست لذيذ جدا، وهيبقى شكله حلو جدا بعد التسوية. مهم جدا اني اتأكد ان كل الاطراف مقفولة، وكمان الجوانب مضغوطة كويس علشان يكون شكلها حلو متساوي في قالب التوست. خلصت كمية العجين، وبعد كده هبتدي اغطيه مرة تانية واخمره مرة تانية لمدة لا تقل عن تلت ساعة. بعد مرور تلت ساعة ارتفع عندي قالب الخبز للاخر خالص، وبعد كده ضفت ليه معلقتين كبار من القشطة كخليط تلميع، وضفت ليه كمان رشة من السمسم. ممكن خليط التلميع إضافة صفار بيض مع قهوة سريعة الذوبان زي ما تحبوا. وده تكملة العجين، عملت بيه واحد من خبز الباجيت بيبقى شكله حلو جدا، وضفت ليه برضو القشطة وكمان السمسم. بعد مرور 30 دقيقة في الفرن ساخن مسبقا على درجة حرارة 220 خرجت الخبز ناجح جدا، وكمان اخد لون ذهبي، وكمان ارتفع عندي بطريقة حلوة جدا وشكله حلو. حصلت على خبز توست صحي جدا، وكمان سهل جدا تحضيره في البيت، بيبقى ريحته حلوة قوي في البيت، وكمان هتكوني سعيدة جدا وانتي بتحضريه لأولادك. بعد ما برد شوية ابتديت اخرجه وضفته على راك يبرد تماما، وبعد كده هبتدي اغطيه باسترتش رول مرة تانية لتاني يوم. مهم جدا ان اسيبه فترة كافية يبات لتاني يوم علشان يكون عندي التقطيع سهل جدا، وكمان ما يتفرولش مني بعد التسوية. ده شكله بعد ما قطعته طري جدا وكمان هش. هقطع ليكم الشرائح وهتعمل معايا كمية كبيرة جدا وكافية لخبز التوست. طري جدا وقطعته بمنتهى السهولة، وصحي وغذائي في كل العناصر الغذائية، الدقيق القمح الكامل مع كمان دقيق السمسم غني بالكالسيوم وكل العناصر اللي بيحتاجها أطفالنا. ده شكله من جوه بعد ما قطعته، شوفوا قد ايه هش، وكمان انتفخ معايا بمنتهى السهولة، وده دليل على نجاح العجين بتاعتي. قطعته لشرائح رفيعة جدا، عمل كمية حلوة جدا، وكمان هبتدي اضيفهم في استرتش رول مرة تانية احفظهم. طريقة الحفظ هتكون سهلة جدا، وهيقعد معايا تقريبا 4 إلى 5 ايام، لان طبعا مفيهوش مواد حافظة. للحشوات ابتديت اضيف ليه جبنة كريمية هتنفع لللانش بوكس او لوجبة فطار الصبح، هتكون لذيذة جدا وصحية. فردت الجبنة الكريمية عليه، وبعد كده ممكن نضيف ليها بيض مسلوق او جرجير او طماطم زي ما تحبوا، او ممكن نعملها كحاجة مسكرة صحية للاطفال. ضفت ليها صوص الفراولة اللي كنت محضراه في فيديوهات سابقة، ممكن ترجعوا له. حضرت ليكم قبل كده صوص الفراولة بدون سكر، وكمان تقيل ومتماسك جدا. عملته بأكياس تزيين، وعملت دوائر صغيرة على سطح الجبنة الكريمية.
هعمل اشكال الكرز بتدي شكل حلو جدا وهينبسطوا بيها الاطفال. ممكن نعمل اشكال كتيرة بيحبوها الاطفال وكمان بحشوات كتيرة حلوة وحادقة. دي افكار مختلفة لللانش بوكس ممكن ترجعوا لها. وزينته الفروع بقليل من الماتشا، مزجتها بشوية مية وكمان حصلت على صوص تقيل جدا.